اسمي الحقيقي سري بالنت، فاستغنيت عنه باسم سولتر. ليش اسمي سولتر؟ كنت قاعد على الديسكورد بسيرفر مع بعض اصحابي، فصاحبي اللي يملك السيرفر قرر انه يعطي لكل شخص رتبه خاصة به. الرتبة مجرد شكل واسم، ما تسوى له اي شيء. فاجيت له وقلت له: خالي، والله اقول لك رحم الموتاك، سميني ابو سعيد الرجال ال cool. وهو قال: okay. بعد دقيقتين اجيت فكرت وقلت لنفسي: ابوك يومك الابو يوم، هيك اسم مثل الروبه، اسم رتبه يلعب 5000 الا ربع نفس. رجعت له وقلت له: والله يا ابو الخيره، ها ابو الغيره، ابوك بس قول لي شو تريد. والله غير لنا اسم الرتبة الى ايش؟ سولدر. وغيره مباشره. صارت مشاكل وخصامات بالسيرفر، وعقابا النا قرر انه يشيل كل الرتب الخاصه. ومن القهر غيرت اسمي من ابو سعد الى فيش سولتر، وتغير 5000 وربع مرة لحد ما استقريت على سولتر. معنى اسم سولتر هو المملح.